أميرة أشعاري، اصعد العرش لا تبالي، تسليم العرش بإمكاني، تحملي مسؤوليتك كاملة أميرة في مملكة أشعار، لقد اتخذتك ملهمتي وهذا عهدي وقراري، اجلسي وقدمك على الأخرى بالزي الذي ينعش أركان، بالفستان الأحمر أو الأرجواني يزهو الزي على خصر، يهتز أساسي في قصرك وتحين كتابة أشعار، ساعة السفرة في يدي فهي بالعد التنازلي، القلم ما زال بيدي طوع إشارتي وإنذار، قنبلة الإيحاء في يدك والقلم يستجيل لساعدك كي أعزف بقلمي ألحان، الوتر ما زال مشدود ويحلو عزف العود، فاغرك عيناك بأكفاني، الحبر السري في الثغر ويقصر مداده في نهرك، فافتح المرفأ والمواني، واجعلي فمك مسرفا وارمي شفاهك بفمي، لسانك سوف يهزم لساني، أنت سر بهجتي وحتما تكوني لذتي باندماج كيانك وكياني، ابسطي الآن الورق طالما الفرس قد انطلق نحو صرحك الفتان، كي أكتب فيك قصيدتي وأبذل فيها جهدي وقوتي، ربما تنسجمين بالمعاني يا بيضاء البساطة والصفح، أنت أجمل بغير الوشاحة أو طرحة، في خلوة بيننا وقلوب متسامحة، لؤلؤة في قلادتي وفي المعصم صواري، زجاجة عطر الفواحة ينتشي بأريجك برفاني، زهرة الياسمين في بستاني، ندى الورود اليابسة أسعدت الصغور العابسة، تروي برعمي وأزهاري، اجلسي أمامي ملكة معطرة تعبق داري، سوف أتأملك مليون من الدقائق والثواني، فلا تتعجلي تخصيب اليوناريوم، لا تتعجلي تخصيب اليورانيوم، وانتظر انشطاري، انتظر نهاية أشعاري، لست على شيء أرغمك لكن بما تستحقين أعاملك، أميرة قلبي وأحلى أزهار، كلمات الشاعر البستاني.